هاي رانا نلعبوا فيه، نلعبوا فيه الشيخ بالحاج، خاطر يعني ماهوش كيما الديوان، الديوان اللي قابضهم ولا قابضهم. الشيخ بالحاج الحصول غير يتبع فيها من سيدي ابراهيم، من سيدي ابراهيم نكتب الختمة ولكن بالديوان، الديوان على هكذا يا بعض ان شاء الله. ولا والشيء اللي نطلبوه نطلبوه رب العالمين ان شاء الله. احنا نقولوا رب العالمين هذه بين المنيعه والجزائر ورده، كي تعود ورده في الغابة في الشمال وتدبل وتدبل، كي تعود دايرة قول لي كي تعود دايرة تيبس ياك تيبس، مالا تاني احنا رب العالمين راه جات ورده ويبست وراح حيات وراح حيات. هذا واش نطلبوا رب العالمين، هذا واش هكا الديوان تبعك، يعني ما تكش تتبع الديوان خاطر يكون بالرجال، وهذا واش نطلبوا رب العالمين والحمد لله. وبني ماهوش غير انا اللي غير اليوم ولا غدوه اللي نتعلم فيه ولا نتكلم فيه، راني ما خليت نتكلم نتيسة ينغي الشعبة بأحمد موسى بأحمد كاسي الحصل ما نطيقش نجيب لك. هذا واش نطلب ربي، وانتم ربي يعطيكم الصحة ان شاء الله، ورب العالمين ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رب العالمين راهي ماشي غير الجزائر، الجزائر قلت لك راه كاع راه غير كي حوته، خاطر ماشي غير بني سكن، ماشي غير بني سكن. نزيد الاخرى واش راه هي ماذا بها ماذا بها ماذا بها ماذا بها الحكومة تلهي الشعب، تلهي الشعب والشباب، الشباب هذا. حنا الكبار خلاص، ها الكبار ماتوا، ياك انا بغيت غير هذا ما بقيت انا وبأحمد قلتها، هذا شو هو راه فايتني بعامين، ترى في 92 وانا راني في 94، والحمد لله ان شاء الله ان شاء الله. الله يطرح البركة ان شاء الله فيكم في الله، الله ربي يطول له في عمره عمي الحاج ان شاء الله، ربي يشافيه ان شاء الله عمي الحاج. هذا ما كان، هذا هو المقدم تاعنا، هذا هو معلمنا، هذا هو بينا، هذا كل شيء. حنا كي حنا علينا في الديوان لقينا عمي الحاج. الله يتحمل البركة ان شاء الله، ربي يشافيه ان شاء الله. واش نقول هذا ما بارك الله.